السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي الكرام، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بأحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم جيت عاوتاني نتكلم على الرفرافة هيام اللي ما بقاتش تحشم. هيام الرفرافة اللي الصراحة عطاتها الوقت ولكن ما عرفتش الوقت. كاين واحد النوع اللي واخا تعطيه الدنيا تي يحاول انه هو ديما يبين راسو انه ما عندوش، ديما انه هو خاصو ما عرفت شنو، خاصو الانسان هو اللي يجي يدير لي ديك الحاجة من حتى الحدا، ماشي هو اللي نودي يزيد براسو للقدام، ماشي هو اللي يتقدم. كما كنا شفنا داك ال live اللي خرجت بيه وتتعاير في الدولة وتتعاير في الملك البلاد، الملك اللي حامي البلاد، ما خلات ما نسات فيه وما خلات ما قالت، وولادها حداها. وناضت موراها دارت فيديو تتبين الدار ديالها كيفاش رجعت من بعد ما هرست كلشي. الصراحة واحد الحالة يرثى لها، واحد الحالة اللي ما فهمتش، كلشي تهرس كلشي دكدك. هادشي كله بسبب ديال احد الزوج ديالها اللي ما خلصش ليها الماء. انت راجلك ما خلصش الماء، والملك البلاد مالو، الدولة مالها، ياك انت تتشدي الملايين غادي يخلصي الماء وكري دويره زوينة وفرشها لولادك وجلسي مستورة واكله شاربه، ولاد الشعب معاونين معاك، القناة عندك طالعه، الفلوس داخله، اشنو بغيتي؟ موراها كملت وجملتها مشات دارت ال live تسكرانه وحامله وتتكمي، زعما راني ما خايفاش وما عندي مناش نخاف. هادي اخوتي فين غاده؟ فين باقا غاده؟ فين باقا غاده؟ فين باقا غاده في هادشي ديالها؟ فين غاده في هادشي كامل وفين غاده؟ ما فهمتش انا الانسان اللي ما تيخافش وما تيحشمش وما عنده لاش يحشم، وزعما مبين انه واعر، انه راه قادر يدير اي حاجة، وان راه حتى شي حاجة ما تتخلعو في هاد البلاد هادي. المهم اخوتي غادي نهضروا على الفيديو ديال الروضة اللي واحد ناض داير فيها واعر ومشى للروضه وقال لك صبغها كاملة بال rose. احد قال له ماشي انا اللي صبغتها، لا انا درت غير الضاله. صبغتيها ولا ما صبغتيهاش مشيتي للروضه وما عندكش الحق. لحقاش الانسانة اللي حنا كاملين عارفين ماتت السعديه الله يرحمها، ما عندها حتى شي واحد فعلا، ولكن الدولة هي اللي غتكلف بها. الدولة هي اللي من حقها انها دير لها ضالة، ورا من حقها انها ما ديرش لها ضالة. انت ما عندكش الحق تمشي وتبين انك واعر و تصبغ الروضة بال rose. خوتي هاد الناس هادو راه ما بقاوش يخافوا وما بقاوش يحشموا وما عرفتش فين غاديين. الصراحة راه هادشي كامل الدولة اللي تصرات بحال هاد النادم هادو اللي ولاو تيفوتوا القانون ديالهم، لا حقا نغلطوا ويسمحوا لينا. المهم اخوتي هذا هو الفيديو ديال اليوم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.